allons continuer avec toujours avec la barre d'outils modification اللي هي هذه. دونك لا barre d'outils modification قلنا هي هذه. إلا كانت ديزاكتيفي ما كانتش مثلا دونك نمشي مثلا لبار دوتي ديسان ولا بار دوتي هادي ستاندار، كليك ضربة ونقلب على لا بار دوتي اللي هي موديفيكاسيون، غنلقى موديفيكاسيون هنايا هي هادي. فوالا نقدر نديبلاسي من بعد فين ما بغيت. فوالا دونك شلنا هاد لي زوتي الاولين هما هادو. دونك نشوفو ريزو ريكتونغولار دابا. ريزو ريكتونغولار دونك كاين ريزو ريكتونغولار و كاين ريزو بولير. ريزو ريكتونغولار كيعطيني دي لين اي دي لين اي دي كولون. دونك سيليكسيوني لوبجي هو هذا مثلا، هذا بغيت ندير منو دي كوبي، مثلا دي كوبي سطر هنا وسطر هنا وسطر هنا مثلا اونطري. شحال من لين بغيت مثلا 3 اللين الاولى هي هذه، الثانيه الثالثه. شحال من كولون بغيت ندير مثلا 4. دونك الديكالاج اونتر رونجي شحال بين سطر وسطر المسافه بين سطر وسطر غنقول ليه هي هذه، هي المسافه بين هذا الخط وهذا الخط مثلا ياك. والمسافه بين لا كولون ولا كولون هي 4 ديال لي كولون. دونك المسافه غندير مثلا من هنا لهنا، هذه هي النص، ندير تقريبا حتى لهنا باش يجوني 4 تقريبا. دونك فوالا ندير لا ديستونس هي اونغل دي ريزو زيرو. دونك اونغل زيرو دونك عندي انا لا ديريكسيون دو ريفيرونس. الا مشينا لفورما كونترول دي زونيتي غنلقاو لا ديريكسيون دو ريفيرونس هي ليست الشرق. دونك لونغل زيرو غتكون غادا في هاد لو سونس. دونك يكون عندنا لي لين هكا ولي كولون هكا وكيمشيو هكا ادروات. دونك الا درت ابيرسي غيبانو عندي هكا. فهمت؟ درت ابيرسي غيبانو عندي هكا. فهمت؟ سينو الا بغيت نبدل موديفي بغيتهم يهبطوا مثلا لتحت، اشنو غندير؟ غندير في ديكالاج اونتر لي كولون اونتر لي لين 105 عود 155 غندير ناقص يهبطوا لتحت. فوالا ابيرسي موديفي. الا درت ناقص في لي كولون دونك غادي نمشيو لي كولون على اليسار. فهمت؟ موديفي دونك غنخلي بالنسبه لي كولون غنخلي نفس المسافه. هنا غنخلي 155 اللي درنا في الاول. هنا بالنسبه للونغل غندير 100 غراد زاويه قائمه ابيرسي. دونك غادي تدوروا تلاحظوا بان لي لين ولاو هكا، ها لين الاولى الثانيه الثالثه. دونك دارت روطاسيون بعد ما كانوا غاديين هكا ليست ولاو غادي لو سود. فهمت؟ دونك غندير هنايا موان وهنا غندير زيرو باش ديسينا كيما بغيت مثلا. اوكي دونك نعاود choix des objets, 3 rangées 4 colonnes. Donc la distance خليوها هي نشوفوا aperçu. donc modifier donc خصني هنا ندير 200 وهنا في لي رونجي بلوتو خصني ندير موان باش يهبطوا لي لين لتحت. aperçu مزيان accept. فوالا دونك هذه بالنسبه لريزو ريكتونغولار. عندي ريزو بولير كنكوشي هنا بولير كنعطيه لو سونتر ديال الريزو ديالي. ريزو بولير غيعطيني الريزو اللي هو دائري سيركولير. فهم؟ دونك نعطيه مثلا لو سونتر. دونك مثلا عندي ان سيركل هنا. فوالا نفس لوبجي غندير له كوبيي، ناخذ نكوبيو هنا مثلا وغندير هنا. فوالا غندير له روتاسيون بلوتو غندير ريزو بولير على السونتر ديال الريزو هو هذا مركز الدائره. و نومبر توتال دي زيليمون دونك هنا كيعطيني 3 شوا. نومبر توتال دي زيليمون اي لونغل ا ديكرير. هنا كنقول ليه شحال بغيت من هذا العنصر هذا، شحال بغيت منه من واحد. مثلا بغيت 5 زائد لونغل ا ديكرير، لونغل اللي غيعطيوني هما ب5 كاملين. دونك مثلا نعطيه لو نومبر توتال نعطيه مثلا 6 ولونغل ا ديكرير نعطيه مثلا 100 غراد. دونك زاويه قائمه غيشدوها ب6. لاحظتوا شوا دي زوبجي مثلا خصني ندير لو زوبجي. دونك ندير ابيرسو. لاحظتوا هادو كاملين كيعطيوني زاويه قائمه. دونك كاينين هما 6 1 2 3 4 5 6 في زاويه قائمه مجموعين.
موديفي، ولا النومبر توتال دي زيليمون زائد لونغل اونتر لي زيليمون. دونك نقول لي مثلا 6 ولونغل بيناتهم 20، دونك بحال غيعطيني 20 بحال غيعطيني 100 غراد تقريبا نفس الشيء. موديفي الى درت هنايا مثلا 30 غيعطيني 150 غراد، 150 لانها 30 و30 و30 فوا 5. دونك كيعطيني اونغل ا ديكرير اونغل اونتر لي زيليمون. هنا اونغل ا ديكرير مثلا نقول لي لونغل كامله غادي ياخذ ليا 180 غراد، ولونغل بيناتهم 30 ابيرسو، دونك غادي يعطيني هنا 7. موديفي فوالا. هادي بالنسبه للريزو سميتو بولير، ريزو بولير. دونك نقدر ندير هنا نومبر توتال دي زيليمون. نقول لي مثلا بغيتي تضرب الدائره كاملين غندير 360 فوالا، والنومبر توتال غندير مثلا عوض 7 غندير 12 مثلا ابيرسي فوالا. 12 دايرين بالدائره بيناتهم نفس لونغل. دونك الا كان مزيان كندير اكسبتي فوالا. دونك هادو نقدر نجي مثلا هكا ندير سيليكسيوني ندير سميتو كوبيي مثلا، نقدر ندير ايشال نصغر، نقدر ندير بلاسيهم الى اخره. دونك هذا بالنسبه للريزو. عندي ايتيري غنرجع ليها دابا. عندي كوبي او بوين، كوبي او بوين. عندي هنا مثلا هذه بولي لاين وهذه بولي لاين. دونك هذه البولي لاين مثلا بغيت هذه البولي لاين تفتح هنا، ويولي عندي هذه بولي لاين حتى لهنا وهذه انوطر بولي لاين. دونك اش غندير؟ كوبي او ان بوين، كنسيليكسيوني البولي لاين ديالي، كليك هنا مثلا، دونك كتعطيني واحد لوفيرتور كيولي نقدر نفتح هاد البولي لاين ديالي. دونك هذه هي كوبي او ان بوين. فهم كوبي او ان بوين. كاينه كوبور كتنحل هاد لا لين مثلا هادي. فهم فوالا. هنا باردون ملي كندير كوبور كنختار، ملي كنختار لوبجي او ميم طون كنختار البوان الاول. دونك الا كليكيت هنا كيعطيني البوان الثاني. سينو ندير كونترول زد، ندير كوبور ياك، نختار لا لين ديالي اللي غنقطع، نعاود ندير برومي بوين، ندير 1 هنا باش نختار برومي بوين اونطري، ونقول ليه برومي بوين هو هذا، ودوزيام بوين هو هذا، دوزيام بوين هو هذا. فوالا هادي هي لا كوبور. دونك بحال كندير اجوستي، بحال اللي درت اجوستي وكليكيت على هذا، كليكيت على هذا، درت اونطري، كليكيت على لا لين اللي كانت هنا باش نقطع لا لين ديالي. فهم عندي جواندر لوبجيكتيف منها هي انك تجمع ليا لي بولي لاين. مثلا عندي هاد البولي لاين هادي بولي لاين حتى لهنا، وهادي بولي لاين، هادي بولي لاين لان درت واحد كوبي اون بو هنا، عندي بولي لاين. دونك غندير جواندر غنجمعهم ليه في بولي لاين وحده، هادي مع هادي وهادي اونطري كتعطيني بولي لاين وحده. ديكومبوزي كتفرق، ديكومبوزي كتسيليكسيوني بولي لاين اونطري كتعطيني شاك لين بوحدها، كل سيغمون بوحدها. دونك عندي هنايا راكور كترومبلاسي هاد لي زونغل بار دي زارك. دونك كنكليك على راكور، كندير هنايا رايون اخ اونطري، نعطيه مثلا 20 اونطري، ونعطيه مثلا هاد لا لين وهاد لا لين، نعاود راكور. دونك كيبقى عاقل على هذيك ال 20 اللي عطيتو. دونك كيبقى يدير راكور دو 20 غراد ولا دوغري على حساب في كونترول دي جينيتي شنو الوحده اللي اختاريت. دونك نعاود بغيت نبدل الريون، ندير ريون 100 مثلا اونطري، ونعطيه لا لين الاولى اي لا دوزيام لين، نعاود راكور لا لين الاولى اي لا دوزيام لين، نعاود راكور. هاد المره بغيت نحيد الريون نعطيه 0. دونك غندير اخ اونطري 0 اونطري، ونعطيه هادي مع هادي مثلا، نعاود راكور هادي مع هادي مثلا. نقدر نسوبريمي هاد لي زارك لي راكور اللي تكريو في الاول. فوالا. دونك هادي بالنسبه لراكور. شونفران كترومبلاسي هاد لونغل دروا بان سيغمون.
ندير ايكار اونتري، نقول ليه هاد لا لين الاولى غنقص منها مثلا 20 والثانيه غنقص منها 50. دونك هادي غيحيد منها 20 وهادي غيحيد منها 50 وغيلاقيو بحال نقص 20 من هنا نقص 50 من هنا. نعاود ندير شونفران غنقول ليه ايكار نقول ليه 60 100. دونك هادي غينقص منها 60 هادي غينقص منها 100. فوالا دونك الا جينا درنا شونفران ياك ايكار اونتري درنا زيرو اونتري زيرو كيلاقيهم نيشان لان كيلاقي ليا لي دو دروات. دونك الا درت ديستونس دي اي عبرت من هنا لهنا غيعطيني ديك 60 اللي هضرنا عليها قبيله اللي درنا ديال شونفران، وهنا غيعطيني 100 اللي درنا قبيله. فوالا هادي نوسيون دو لاكور اي شونفران. دونك عندي شنو هادو واخ دونك فوالا باقي عندي صافي. دونك عندي شنو بقى ليا بقى ايتيري. دونك ايتيري كتجبد لي هذاك لوبجي. دونك الا شديت سيليكسيونيت هذا لوبجي من هذا القنت كليكي اونطري ايتيري لوبجي كتجبدو. فوالا دونك بحال غنشد هذا لوبجي مثلا ندير ايتيري باردون ايتيري هي هادي نسيليكسيوني هذاك الكوان ايتيري اونطري ونجر من هنا نبدا نديبلاسي هذاك الكوان. فهم؟ دونك فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لابارت اوتي موديفيكاسيون. اللي عنده شي سؤال يقدر يديرها في يصيفط لي ان ميساج ولا يديرها في ان كومونتير.